السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم في قناة سامبل بي تي بي. القناة اللي غتوجدوا فيها جميع دروس، فيديوهات، تمارين، امتحانات البي تي بي، يعني لمتدربي معهد التكنولوجيا المتخصصة إيستا في جيني سيفيل، كونديكتور ترافو، غروزوفر، ديسان باتيمون، إلى غير ذلك. اولا نديرو واحد الصابوني في القناه ديالنا. اليوم غنهضروا على الموديل الاول اللي كيتقرا في في الفورماسيون، كيتسمى ميتي اي انفورماسيون. الميتي انفورماسيون الغرض ديالو هو نعرفوا شنو غنقراو بعدا. دابا التلميذ في البكالوريا كينتقل للإستا، كيدير واحد التخصص في هاد الخمسة ولا ستة التخصصات اللي عندنا. يعني ما كتكونش عنده واحد النظرة على الفورماسيون. كيجي النهار الاول ما كيعرفش اش غيدير، اش غيقرا. دونك اليوم غنشرح واحد الشرح مبسط لهاد الدومين ديال البي تي بي. يعني على بركة الله، الموديل ديال البي تي بي موجه الى تكنيسيان سبيسيال في جيني سيفيل، تكنيسيان سبيسيال دي كونديكتور ترافو، غروزوفر، ديسان باتيمون، شاف شونتي. البي تي بي هو الباتيمون اي ترافو بيبليك. يعني كتكون من باتيمون اللي هو البناء. الباتيمون وقت ما سمعنا الباتيمون هو جميع يعني داكشي اللي كاين على الارض، يعني شي حاجه عاليه على الارض. باتيمون ترافو بيبليك. الترافو بيبليك هو الاشغال العموميه. من بعد غنعرفوا كل واحد واش كاين. Le secteur de BTP est un domaine assez vaste. Il regroupe l'ensemble des activités, des études et d'exécution des travaux de construction. يعني هو واحد مجال واسع، كيجمع جميع يعني الدراسات وتنفيذ المشاريع. يعني أي مشروع ديال البناء أو الأشغال العمومية كيمر على نقولوا مرحلتين مهمتين، هي الدراسة و التشييد، يعني l'exécution des travaux de construction. نذكروا على سبيل المثال أن في باتيمون، وقت ما سمعنا باتيمون يعني كنقصدو به شي حاجة قلنا عالية على الأرض، مثلا ميزون انديفيديويل، يعني دار مثلا، دار، عمارة، أي حاجة هي كتسمى باتيمون. أو لا إيكول، شي مدرسة. أو لا أوبيتال، شي مستشفى. هادو كيتسموا باتيمون. وعندنا اوفراج دار. اوفراج دار هو بالعربية منشأة فنية. منشأة فنية مثلا قنطرة سواء أي نوع، قنطرة معلقة أو قنطرة عادية، أو ممكن تسمى منشأة فنية. وعندنا اوفراج إيدروليك. مثلا اوفراج إيدروليك هو شي حاجة كتعلق بالماء، يعني مثلا باغاج، السد، أو لا الشاطو، أو لا ريزيرفوار، داك ريزيرفوار ديال الماء. وعندنا أيضا كونستركسيون ميتاليك، مثلا الشاربونت ميتاليك. الشاربونت ميتاليك هي راه باينه من السميه، ميتال هي الحديد. الشاربونت ميتاليك هي بحال كتدخلوا للمارشي او شي مارشي او مثلا المطار، كتلقاو السقف ديالو بالحديد، يعني هذاك كتسمى شاربونت ميتاليك. وعندنا ايضا الفي ار دي. الفي ار دي هو الفواغي اي ريزو دي فير. الفواغي وقت ما سمعنا في ار دي يعني فواري اي ريزو دي فير. لو فواري هو لي روت او لا لي زوتوروت او لا اي حاجه المهم تتعلق بالترونسبور. وعندنا غيزو ديفير. غيزو ديفير مثلا اسينيسمون، شبكه التيار السائل. ولا لا او بي، لاليمونطاسيون او نو بوتابل، اللي هو الماء الصالح للشرب. يعني وهادو كاملين كيندرجو ضمن البي تي بي، يعني الباتيمون اي ترافو بيبليك.
دابا غنهضرو على لي زانتيرفونون دون ان بروجي دو كونستركسيون، يعني المتدخلين في المشروع ديال البناء اولا الاشغال العموميه. اي مشروع كتدخلوا فيه مجموعه من من الاطراف. اولا ميتر دوفراج، ميتر دوفراج بروبريتير دي بروجي، يعني الفينانسمون دي بروجي. الميتر دوفراج بالعربيه هو صاحب مشروع، هو حامل مشروع، و هو اللي كيمول المشروع، يعني التمويل، يعني كيكون عنده الفلوس كيبغي يدار شي بروجي. Maître d'ouvrage est une personne physique ou morale qui déclenche l'acte de construction et sera celui qui exceptionnera l'ouvrage en premier lieu. C'est celui qui paye l'entreprise, le maître d'œuvre, le bureau d'études et le bureau de contrôle. يعني لو ميثود دوفراج هو واحد يعني ممكن يكون انسان عادي ولا شركه كيدير واحد البروجي كيتبعو من الاول حتى الاخر، وهو اللي كيخلص لونتربريز والميتر دوفر اللي غنعرفو من بعد، والبيرو ديتود مكتب الدراسات، والبيرو دو كونترول الى اخره، لابوراتوار الى غير ذلك. يعني تيكون عنده تيبغي يدار واحد البروجي، تيجمع هاد جميع تيجمع مجموعة من الأطراف تيخلصهم، وكل واحد كيقوم بالدور ديالو لتنفيذ مشروع باش يكون مشروع ناجح. يعني لو ميتر دوفراج peut être public comme il peut être privé، يعني ممكن يكون إدارة عمومية أو لا شركة خاصة ولا إلى غير ذلك. لو ميتر d'œuvre، ثانيا le maître d'œuvre celui à qui le maître d'ouvrage confie la conception, l'étude et la direction des travaux. لو ميتر دوفر هو اللي كيعطي ميتر دوفراج، يعني صاحب مشروع كيعطي يدير لا كونسيبسيون اي ديريكسيون دي ترافو، يعني هو اللي كيقوم يعني كيقاد لي بلون وكيقوم بديريكسيون ترافو، كيتبع الاشغال. لا بليبار دي بروجي دو باتيمون il s'agit d'un architecte، يعني لي بروجي ديال الباتيمون لو ميتر دوفر غالبا تيكون ارشيتكت، يعني مهندس معماري، هو اللي كيكون ميتر دوفر، هو اللي كيدير هاد الجوج ديال لا كونسيبسيون اي لا ديريكسيون دي طراب. كونسيبسيون دو بروجي يعني كيعطينا لي بلون داركتيكتور، و ديريكسيون طرافو مثلا السويفي كيدير السويفي طرافو من الاول حتى الاخر حتى ريسبسيون البروجي. ثالثا عندنا بيرو ديتيد تكنيك، البي او تي. البي او تي كيدير ليتود تكنيك دو بروجي بلون دو بيتون ارمي، يعني كيعطينا البلون دو بيتون ارمي. بلون دو بيتون ارمي اول مره تسمعوا بلون بيتون ارمي. بيتون ارمي هو بالعربيه الخرسانه المسلحه. البيتون مثلا البيتون تتكون مجموعه من المكونات: السيمون، الصابر الكرافيي، ايلو، يعني السيمون السيما كما كتعرفوا، الصابر الرمله، الكرافيي والماء، واغمي يعني بيتون اغمي. بيتون اغمي هي البيتون داكشي اللي كاع المكونات زائد الحديد، يعني وقت ما لقينا البيتون وسط منو الحديد كتسمى بيتون اغمي. هادشي اللي كيعطينا البيوتيتي، كيعطينا بلون دو بيتون ارمي، يعني البلون فيه ديمونسيونمون، فيه يعني الحديد، الكمية ديال الحديد. من بعد غنعرفو هادشي كامل، غنعرفوه ان شاء الله في الحلقات المقبلة. رابعا بيرو دو كونترول. بيرو دو كونترول هو مكتب المراقبة. شنو هو الدور ديالو؟ il valide l'étude menée par le BET، يعني كتكون واحد ليتود دارها بي او تي، بيرو ديتود تكنيك، كيفاليديها البيرو دو كونترول. ثانيا الكونترول لي طرافو ديكزيكسيون، يعني كيدير مراقبة اشغال، مراقبة اشغال. خامسا لابوغاتوار، المختبر.
مختبر هو laboratoire celui qui réalise les essais sur les éléments de construction pour s'assurer de leur conformité au règlement. يعني اللابوراتوار هو واحد المختبر اللي كيدير مراقبة الجودة في جميع لي زيليمون ديال البروجي. مثلا البيطون كديرو مجموعة من لي زيسي باش نعرفو انه البيطون كونفورم و عنده ادوار اخرى نعرفوهم من بعد. المهم هذا غير ملخص ديال لي زانترفون ديال البروجي. ومن بعد عندنا اونتربريز. لونتربريز هي ترانسفورم لو بروجي دو ليتا بابي ا ليتا ريال. الدور ديال لونتربريز مقاولة هي كتخدم لينا واحد البروجي، يعني كترانسفورينا لينا واحد البروجي من ليتا بابي ا ليتا ريال. عندنا في الاول لي زانترفون الاخرين عطاونا لي بابي لي بلون ديال البيريديتيد، بلون ديال الارشيتكت. كياخذوا من المقاول او المقاوله، كتاخذ المقاوله وكترانسفير لي بلون لواحد الحاجه اللي هي ريال، يعني يا اما باتيمون يا اما ترافو بيبليك. دابا غنهضروا على سيكل دو في ديال كونستركسيون، يعني دورة الحياة واحد الكونستركسيون، اي كونستركسيون. يعني عندنا اولا analyse du besoin. Analyse du besoin, il s'agit d'identifier et d'analyser les besoins de la clientèle et d'intégrer le projet dans son environnement. يعني قبل ما نديرو شي بروجي خاصنا بعدا واحد لو بوزوان. خاصنا مثلا مثال شي منطقة ما فيهاش مدرسة وفيها الدراري خاصهم يقراو. دونك كاين واحد البوزوان ديالنا ودوك الدراري خاص يقراو، خاص نقلبو ونبحثو باش نديرو مدرسة. هذا هو لو بوزوان. ثانيا étude de projet. باش نديرو هاد المدرسة خاصنا واحد l'étude de projet. Cette phase consiste à déterminer la solution optimale pour répondre aux besoins de clients en faisant des études technico-économiques. La variante choisie est ensuite étudiée en détail en passant par deux étapes essentielles: la conception, dimensionnement. Le résultat final de ces études est résumé sous forme de plan qu'on appelle plan d'exécution. يعني l'étude de projet كنديروا واحد الدراسة ديال المشروع باش نقلبوا على الحلول اللي بغى صاحب المشروع. مثلا عندنا منطقة ما فيهاش مدرسة كما قلنا، كتجي مثلا صاحب المشروع سواء شخص عادي بغى يبني مدرسة او لا مثلا جماعة او لا وزارة التربية الوطنية بغات دير مدرسة، خاصها دير واحد ليتيود ديال البروجي. ليتيود فيه دو زيتاب اللي هما لا كونسيبسيون، خاصنا نديرو لي بلون نقادو لي بلون ديال باش غنخدمو. و ديمونسيونمون داكشي اللي قلنا في ميسيون ديال بيرو ديتيد كاعطينا ديمونسيون. وهذا الشيء كان نحولوه دي بلون ديكزيكسيون، يعني تصاميم باش غنخدمو. ثالثا l'exécution de projet. Si la réalisation du projet sur le terrain, le projet doit subir un contrôle technique avant sa réception pour s'assurer de sa conformité aux exigences de la clientèle et aux prescriptions des bureaux d'études. يعني المرحلة الثالثة هي نفيذ المشروع. نفيذ المشروع خاصو البروجي doit subir un contrôle technique avant sa réception، يعني خاصو واحد المراقبة تقنية لا من طرف المهندس المعماري، لا من طرف مكتب الدراسات، لا من طرف مكتب المراقبة والمختبر. يعني من بداية من بداية الأشغال إلى لا ريسبسيون
اللي هو تسليم الاشغال، يعني تسليم المشروع. وهذا الشيء باش نحافظوا على لا كونفورميتي، يعني بور ساسيغي سا كونفورميتي aux exigences de la clientèle، يعني باش نحافظوا على الجودة ومتطلبات الزبون ولا صاحب المشروع. رابعا l'exploitation du projet، يعني استغلال المشروع. Une fois la réception finale du projet est faite, la construction est mise en exploitation par le client. Des entretiens et des réhabilitations sont nécessaires pendant cette phase pour maintenir la qualité de service et assurer la durabilité de l'ouvrage. يعني une fois تسالى البروجي تبدا لا ريسبسيون كان ريسبسيون بروفيزوار كاين ديفينيتيف. يعني وقت ما تبدا لا ريسبسيون بروفيزوار تسليم المعلقات، كيبدا المشروع في الاستغلال، كيتم الاستغلال ديالو. اون باراليل خاص يدارو دي زونتروتيان اي دي ريابيليتاسيون باش نحافظوا على لا كاليتي والمتانه ديال المشروع. دي زونتروتيان يعني وقت ما بان شي حاجه خاصنا نصلحوها باش يبقى البروجي ديالنا يعني مستغل. يعني حتى لهنا وصلنا الى اخر الحصه ديال اليوم اللي هي ميتي انفورماسيون. كنشكركم على المتابعه ديالكم ديال الحلقه الاولى في قناه سامبل بي تي بي، والى موعد اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.